لا هو عم يسأل عفوا اولاد الشهداء. انا اولاد الشهداء انا ما حدا يعني بعطيهم double يا اخي، انا بعطيهم ما في عندنا اولاد شهداء، بس في هدول بتعرف انت. ايه هدول وضعهم.